السلام عليكم متابعين وزبائن معمل معرض نجارة عمار للأثاث العراقي وأغراف النوم. جهز عندنا اليوم موديل أوليفيا. هاي الغرفة من ضمن الدرجة الأولى ومن ضمن أصباغ البوية، توفرت باللون الأبيض والتطعيم السيلفر مع لمسة الذهبي بهذا الشكل وبهذا الجمال. طبعا مثل ما قلنا الغرفة من ضمن الدرجة الأولى ومن ضمن أصباغ البوية. الوجه راح يكون MDF 5 ملم والداخل صاج طبيعي لكل الغرفة 4 ملم. وايضا القاعده والسقف للكنتور والزاويه بلوك صاج 16 ملم والظهر شرشوبه شد براغي، بالاضافه الى نرماده راح تكون شريطيه على طول الباب. وايضا الغرفه راح تكون بنظام اللوكنز، كلها تكون مرتفعه من الارض بهذا الشكل وهذا الترتيب. نجي على قياسات الغرفه وارتفاعها. ارتفاع الكنتور وزاويه الملابس 270 سنتيم. عرض الكنتور وحده 3 مترات و55 سنتيم. عرض زاوية الملابس 125 سنتيم، يعني مجموع قياس 4 مترات و80 سنتيم ضلع كامل. مثل ما قلنا كل النقوش راح تكون من الخشب الزان الثقيل بهذا الترتيب، الشرباية، ميز المراية، كل النقوش، الرجلين، الأرجل، كل الأرجل تكون من الخشب الزان الثقيل. نجي على التقطيعات الداخلية للكنتور. عندنا الخانة الأولى حاليا مقطع رف زائد بورة علاقة بهذا الترتيب. بالنسبة للتقطيع الداخلي أي تقطيع يعجبكم راح نوفره لكم إن شاء الله. وبالاعلى بابتين ملحق للخزن بهذا الترتيب. ولا ننسى المسكات والكينونات كلها شغل درجه اولى. الخانه الوسط حاليا مقطع رفين، وبالاسفل مجرين. طبعا كل المجرات لهاي الغرفه راح تكون تحفير بالخشب، شغل درجه اولى. الباب الاخيره من الكنتور حاليا مقطع بوري فقط. اي تغيير يعجبكم من ناحيه التقطيع جاهزين نوفره لكم. بالاعلى بابتين ملحق بهذا الشكل. نجي على زاويه الملابس، ايضا مقطع رف زائد بورة علاقه بهذا الترتيب. مثل ما قلت لكم نرماده شريطيه على طول الباب، تكون درجه اولى وقفايز نوع فراشه. وايضا بابتين ملحق للخزن. نجي على الشربايه، فشي كلش مرتب، كلها من الخشب الزان الثقيل، والدوشه مخياط يدوي، بها كومديات على الاطراف، كل كومدي به 3 مجرات، حتى مجرات النواعم